أحليه واستوت على الجود ما كان يقوله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر إنك أنت العليم الحكيم. الله أكبر الله أكبر إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر الله أكبر وهدى والبشرى للمؤمنين. الله أكبر الله أكبر إنك أنت السميع العليم. وأحليه واستوت على الجود ما كان يقوله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر إنك أنت العليم الحكيم. الله أكبر الله أكبر